السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وانتم تشوفوا la vidéo تاع نهار اليوم، خصوصا محبي الاواني المنزلية في محلات Printemps. هذا رانا في Printemps تاع البليده، تلقاو جميع هاد الاواني اللي حنوريها لكم ولا الحوايج اللي وريتهم لكم في الفيديو السابق في جميع الفروع، que ce soit في Cinq Maisons ولا في الحراش ولا في باب عزون. كما تعرفوا باب عزون ما فيهش الماعن، فيه غير الحوايج. الماعن تلقاوهم في البليده ولا في باب في الحراش عفوا، وتلقاوهم في Cinq Maisons، تلقاو نفس السلعة ونفس الاسعار. اللي حاب يشوف الملابس كنت درت لكم الفيديو اللي فات، اناث وذكور، نخليه لكم في اول تعليق مثبت. ما تنساونيش من الاعجاب، يعني باش تشجعوني نكمل لكم ونكمل نجيب لكم الجديد بحول الله. نخليكم معنا مع الفيديو، نقول لكم فرجه طيبة للجميع. les gourdes هكا شحال شابين هادوما هنا 77,000، هادوما الكبار، وكاين مدايرين هكا صغار مع les boîtes تاع ال goûter. هاوليك نفس الموديل هذا وهو صغير، هادوما 99,000، هكا le pack هكا 99,000. هنا les boîtes تاع goûter 25,000، deux pièces لداخل هكا. voilà ايه شابين. voilà هكا، وهذا فيها هاد الزوج فرشيطة وموس. هادو تاع les jus 46,000 نص لتر يرفدو. وشنو زجاج لداخل، هادو زجاج. شوفوا الكيسان هكا تاع tous les jours 60,000، 60,000 ستة. عندنا هادو 3 pièces 45,000، 47,000، 47,000، 47,000 3 pièces. هادوما 3 pièces كبار 55,000. هادو 6 63,000. voilà هاد الموديل شابين. عندنا هادوما هكا 69,000 6. هادوما تاع les 3 pièces. هادية carafe 1 لتر 85,000. هادوما les chopes زوج 32,000، زوج 32,000. voilà اللي فيهم اليد. هادوما moule à cake 67,000. هادو هنا deux pièces 139,000 les plateaux. عندنا les portes هادوما manger boîte congélation، هادي زجاج لتحتها 49,000. شوفوا لي هنايا هادوما هنا friteuse بالغطيوه تاعها 199. شحال ترفد؟ ما باين شحال ترفد، enfin كبيرة. الصفايات هكا 35، 35. les cuillères هكا 31,000. المواس هكا 3 ب39,000. هذه اللي تخبي الحشيش ومعدنوس 30,000. هادوما تاع الماكلة للخدامين اللي يقراو. هادو شحال؟ 175,000. هادي 46,000. هايلة. هادي قشاره 15,000 هكا 13,000، 13,000. les casseroles محطين هادوما اللي يقطعوا فوقهم، هادوما 31,000. هادوما زوج هكا ب19,500. الكسار انتقاله 185,000. في من ستيلا 18 10، شحال؟ 2 لتر 2 جري 3200. هذه دارت 289,000. الله يبارك. شوف هذه 445، هذه 545. فيها تكيل made in Italy original. قدرة هذه تاع ميناستيل 445,000. كاين الله يبارك هاملك 550، كاين هكا 500 قولوا 600. هذه 469,000. وكاين هذه مليحة 390، هذه 390,000. voilà 390. هكا 99,000. كاين هكا هادو شوفوا ب les cuillères تاعهم، هادو 230,000 كامل dimension وحده. وكاين هكا تاع 3 زجاج 3 هكا 115,000. وكاين par pièce les cuillères تاعهم 27,000. عندنا هنايا ها هكا 35,000. هادوما les ب dimensions كل وحده واش le prix تاعها. كيما هادي 75، الكبيرة عليها 89,000، هادي اللي بالغلاق 110,000. شو شحال شابه هادي 62,500. عندنا هادي تاني شابه. voilà هادي تاني râpeuse 79,000. وكاين هكا هاد le modèle 66 هكا 79,500. وكاين هادو تاع اليدين ها فيهم en plus هادو 64. هادي ما فيهاش la boîte 30,000 30، وهادي 34 اللي فيها شي حاجة شابه. هادي ما تحوسيش فاش تبشري. وكاين هكايا la série هادية ensemble وانا نقول 125,000 3. كاين هكا صغار 59 و 59,500. هنا عندنا هاد الاخر تاع قهوة 149,000. وكاين هذا تاع الحليب 175. voilà هادو هكا en couleur 129,000. هادو ما كامل 129,000. هادي تاع الزبدة 53,000 هكا زجاج. كاين هكا وكاين هكا تاع حطب 215,000. كيسان هكا deux pièces مكاتبين 35,000. voilà deux pièces 35,000. هكا 92 six pièces هكا 6 وهكا 6 82,000. عندنا هاد الموديل 95، هذا تاع لاتاي 72، وهكا 99,000. هنا جفنة جاموس ميلامين 250,000 جفنة. وعندنا هادي 90,000. هاي لك هادو ما فيهم les dimensions. هادي كاينين 156، كاين هكا 145، كاين 105,000 هاد الموديل. وهادي 210,000. شوفوا سنيوة 38، كاين 45، كاين 59، كاين هكا 49. هذه هنا ovale 49,000 كبيرة. كاين مدورة تاعها هكا، شوفوا يبان زجاج. هذا 19,000، 14,500. الكيسان كاين تاع 12,000، كاين هادو كامل 12,000، وكاين تاع 15,000. دورة خفيفة خاوتي. شوفوا هنايا هام ليك 11,500. هادوما bébé 21,000. la sirène. واش عندنا هنا في تاع les glaçons؟ هادي 19,000. les boîtes هكا 6500. عندنا هكا هادوما 11,000 صغارة، وكاين كبار ملهيه. دوك نروح ملهيه نوريلكم. هادوما تاع فريجيدير، هادو تاني ب les dimensions كل وحده، و كاين 25، كاين 21، وكاين هاد الكبيرة 32,000. la boîte 89,000. عندي هديه اللي قلت لكم كبيرة، هديه 16,500. enfin ماشي كبيرة بزاف، يعني فوق هذيك اللي وريت لكم 34,000. نشوف لكم واو les services هادو منا لحقت وين les pots وين الشمع، نروح وين les services. voilà شوفوا لهنا 3,890,000، 41 pièce. شوفوا واش فيه هذا كامل 41 pièce. هنا 53 pièce، 999، قولوا مليون، 53 pièce. ها وليك le service complet. عندنا هذا 27 pièce، 1,199,000. عندنا 24 pièce، هذا تاني كيف كيف 1,199,000. عندنا في transparent هذا 1,199,000. هذا 770,000. فيه شحال 14 pièces. وفي ال blanc 665,000، شحال 21 pièces. voilà voilà هاو les services. هذا le prix تاعو 999. شوفوا لهنا هكا 999. هذا 29 pièce تاني 699. هذا 699. هذا وش فيه كامل هنا؟ هذا وحده شحال فيه pièce؟ 24 pièce، 1,355,000. كاين هذا 1,750,000، فيه تاني 24 pièce. هذا جاي هكا panaché، لا ماشي مع هذا 665. وال bleu هذا وحده 630,000. شحال فيهم؟ 18 pièces. عندنا هنا شابين. هذا شوفوا هذه كل وحده وحدها. ال bol هذا 12,000. زيدوا هذا ovale هكا 36,000، المدور 23,000. عندنا راهم يدوا منهم. عندنا les bols هذا حابط كيما راكم تشوفوا 18,000. عندنا هذا ب 23,000 ال creuse. les plats دوك نشوف لكم من لهيه. هذا كيما هذا 18,000. عندنا الصغار هكا 19,000. دوك نزيد نوري لكم من لهيه les plats. ها 23,000 les plats. شوفي voilà هكا 36. وهذا كيما شفناه مليان les creuses 23. les creuses 23 شباب. هذا شباب عجبني. voilà هنا les bols 16,000 البيوضه. وشنو عندنا هذا 69,000 و 12,000. هنا تاني كل حاجة وحدها. les plats 28,000. هذا واقيلا دوك نشوف لكم هذا شحال وهذا شحال. le plat قلنا 28. هذا ال plat الصغير عليه 19,500. زيدو 11,000 le bol 11,000. زيدوا لي هنا 17,000 ال bol الكبير عليه. كل واحد واش يحب، كاين يحب الكبير كاين يحب الصغير. ال creuse شوفوا شحال الغامق 22,000. 22,000 شبابه. شوف وهادو ما تاع الزجاج 39,000 و 29,000. راهم حاطينهم كامل هنايا. هادو اللي صورت لكم دوكا normalement، voilà اللي صورت دوكا. هنا les saladiers هكا ما نعرف لا 37 ولا 21 deux prix. هنا assiette creuse، لا لا هذا saladier 37,000، 37,000. عندنا هكا 16,000، وهادو البيوضه 16,000، هكا 16,000. voilà هنا شوية شوية في ال inox 52,000. la dimension هادي 41,000. شوف شحال شابين، 41 اللي كبيرة عليها 52. voilà هكا 59، هذه الكبيرة 69، واللي كبيرة كامل 79.